في أعماق المحيط، كان هناك حلزون بحر صغير وجميل يدعى لؤلؤ. كان لؤلؤ يعيش في شعاب مرجانية مليئة بالألوان والحياة. في أحد الأيام، قرر لؤلؤ أن يخرج في مغامرة لاستكشاف الشعاب المرجانية الجميلة التي تحيط بمنزله. أثناء رحلته، شاهد لؤلؤ مجموعة متنوعة من الأسماك الملونة والمرجان المتألق تحت أشعة الشمس. كان يتحرك ببطء، تاركاً وراءه أثراً ناعماً على المرجان. أكمل لؤلؤ رحلته عبر الشعاب المرجانية، محاولاً اكتشاف كل زاوية في هذا العالم الساحر. شعر بالسعادة والدهشة عند رؤية تنوع الحياة البحرية من حوله، وتعلم أن كل يوم يحمل معه مفاجآت جديدة وجمالاً لا يوصف.